فيما خص التحالفات اكيد يعني الامور واضحه من فتره. انا والنائب محمد سليمان والنائب سجي عطيه عم ننسق من فتره على تشكيل لائحه في عكار، وعم بيصير في اتصالات مع عدد من القوى السياسيه بمنطقه عكار، ان كان من مرشحين مستقلين او حزبيين. عم بيصير في اتصالات، ولكن بصراحه بعد ما في اي حسم باي اتجاه.